بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، جمعة مباركة. ان شاء الله تكونوا بخير وانتم ووالديكم واهلكم والعائلة. الوصفة تاع اليوم اللي un peu spéciale، يعني وصفة خاصة ويعني حصرية في القناة، وهي وصفة الوالدة الله يرحمها، واللي هي البصارة تاع الفول، يعني كديرها الوالدة الله يرحمها في الشتاء، يعني وصفة رائعة. كما نعرفوا البقوليات ناكلهم بزاف في المشتى، ولكن كدينا الفول هذا اليابس يعني ديرة لنا بصارة، كما ال pois cassés تاني نديروه بصارة. donc هنا كدينا الماء كيما هكا، كمية تاع الماء في la cocotte، ودير معها التوابل اللي هما ملح، فلفل اسود، سكينجبير، فلفل احمر وكركم، وكمية تاع زيت زيتون وثوم. donc هادو هما الوصفة نتاعها، فيها غير الثوم، ما فيهاش اعشاب، ما فيهاش خضر، ما فيها حتى حاجة. نعاودو، عندنا فلفل اسود وسكينجبير وكركم وفلفل احمر، انا ما كانش عندي فلفل احمر، طوماطيش مصبره، والهريسه اللي عندكم، الهريسه اللي يبغي الهريسه bien sûr. Voilà، تخلوها تطيب مليح مليح. كاين الكوكوط يعني اللي تطحن، يعني ما تسحقوش انكم تطحنوها، ولكن انا ما طحنتها لي صراحة، طحنتها ب le bras mixeur يعني، والنتيجة روعه. ان شاء الله تجربوها وتتوفقوا فيها وتدعوا الوالدة الله يرحمها، يعني وصفه ممتازة في الشتاء، يعني وديروا لها هذيك الكمية نتاع زيت زيتون كي تكون طيب، ومين طيب تاني زيدوا شوية زيت زيتون. نقول لكم تهلاو في رواحكم وفي والديكم، شهية طيبة والى اللقاء.